اللي بتسبق الاول في بدايه الكلام كده. قول انا عارفه انك بتكذب اصلا، بس قول. على فكره انا مش واثقه في كلامك، بس اتكلمي. الناس اللي بتصدر الاحكام مسبقا دي مش مريحه خالص في التعامل، وانتوا نفسكم بتلاقوا ان انتوا بتبرروا كتير للناس دي، اللي هو طب اسمعيني انا كان قصدي كذا كذا، ونقعد بقى عاملين نبرر ونصحح المعلومه اللي في دماغهم اللي هم اصلا حاطينها بنفسهم من غير ما احنا نعمل اي حاجه، واحنا لا حول ولا قوه لينا. صعب قوي عليك انك تقنعه برايك. هتلاقي دايما انت طول ما انت قاعد بتطلب منه اديني فرصه، اديني كده، وانت تطلب منه حاجات اصلا من حقك، بس ما فيش الكلام ده. بتلاقي اللي قدامك ما فيش، دي مقفوله بالمفتاح معاه، ومش معاه، ده المفتاح مرمي في حته يعني. فنتيجه لاصدار الاحكام اللي يخلينا دايما للاسف في موقف دفاع، بنلاقي نفسنا بنضطر نكذب، بنلاقي نفسنا للاسف فعلا ممكن نوصل لهم تمام انتوا بتقولوا ان احنا بنكذب، طب خلاص احنا هنثبت لكم فعلا ان احنا بنكذب، انتوا مش واثقين فينا، تمام انا هثبت لكم المعلومه دي في ايديكم. وللاسف الموضوع بيقلب معانا بان هو من باب العند او من باب هو كده اذا كان عادي. الناس دي بتبقى متعبه قوي، بيبقى النقاش معاه هو مفيش نقاش اصلا، لدرجه ممكن تقتصر معاه الكلام بدرجه ممكن ما تتجنب خالص الكلام معاه. اسمعي اللي قدامك، لقيتي الكلام عاجبك والكلام يوزن العقل كده تمام، لقينا لا في شويه لعب فيه كذا، اسال من غير ما اصدر حكم برضه، افضل اسال لحد ما اعرف كل حاجه انا محتاجه اعرفها، علشان لما ادي حكم او اصدر حكم على اللي قدامي او اخد قرار يبقى انا عملت كده صح، كل جوانب الموضوع بقت في ايدي. قدامك يا اما يسمعك ويديك فرصه كده انك تتكلم وياخد نفسه كده شويه، لو في حاجه غلط في دماغه هتتصحح، يا اما الشخص ده خفف الكلام معاك، ما تدخلش في حاجات او حواديت عميقه معاه عشان ما يكونش في تفاصيل، وتستدعي بعد كده انك تقعد برضه تبرر وتعافر وبتجري علشان تثبت عكس اللي في دماغه، مع ان مهما عملت هو مش هيتغير.